اليوم وصلتني هدية، ولكن شيء فاخر من الآخر، ركزوا معي، خاصة هذا طقم العروسة، نخليه هذا للأخير. ويلا ندخل على طول بالشرح والتفاصيل. طبعا هذا اسمه متجر زهر للتحف والهدايا والفازات، كذا من الأخير، يعني يصنعوا لكم تحف وهدايا ومباخر وأشياء حلوة جدا جدا. نبدأ بالبوكس الأول، هذا اسمه بوكس رمضان. شوفوا كيف، هذا اسمه بوكس رمضان. بسم الله، ايش جبت لنا اليوم يا زهر؟ وبسم الله ما شاء الله، اوه، ابداع ابداع، التغليف قوي جدا. الباكت هذا كامل حق رمضان، سعره 4000 ريال. يا سلام، ابداع. المادة تبين أصلية جدا. المادة اللي يصنعوا منها هذه التحف اسمها الكونكريت، هي عبارة عن خليط ما بين الإسمنت الأبيض والجبس المصري والصمغ الأبيض والبودرة. يلا بسم الله نشوف. شوفوا هذه كيف. يا سلام، شوفوا الإبداع، حركات والله شكل بيت. شوفوا كيف رمضان. وبسم الله، هذا العلبة الأولى، شوفوا كيف نسويها. وطبعا يجي تبعها هذه، شوفوا كيف، علشان تحطها كذا في الداخل يكون هذا الشكل النهائي. يا سلام سلم. إنما الإضاءة عندي قوية علشان كذا ما بيناش هذه. الشكل جميل جدا وأنيق، شوفوا الإبداع. يا سلام، هذه حق هدية رمضان. هذا كامل ب4000 ريال. الآن باقي معنا بوكسين، مزهرية متجر زهر أو طقم العروسة. إيش نفتح الأول؟ خلونا نبدأ بالمزهريات. ما شاء الله تبارك الله، أنا أحس إنه وزنه ثقيل. يلا نفتح نشوف إيش في داخل. لا لا لا، هذه قوية يا زهر، ما شاء الله تبارك الله. التغليف والشغل من أجمل ما يكون. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. هذا الباكت الثاني، الكرتون الثاني اللي هو المزهريات. شوفوا أول واحدة هذه مبخرة حق الأم على شكل أمي، شوفوا كيف. وهذه الثاني مبخرة. يا سلام، صراحة انه شغل انيق جدا، وهو ذا شكل جودة عالية جدا. وهذا باسم نغم. يا سلام. والثالثة باسم نرمين. اوه، حتى النحت جميل جدا. والصحن، وهذا الصحن باسم نزار، يحط فوقه اشياء حتى تقدر تحط هذه، شوفوا كيف. يا سلام يا سلام. طبعا والاسعار، ابدا لكم بالاسعار. هذه اللي واحد يحط لنا المزهريات هذه ب 2000 ريال، وهذه ب 1500، يعني رخيص جدا. والمباخر من 1500، هذه كامل ب 1005. والصحن هذا ب1000 ريال. وهذا الباكت الثاني، صراحة إنه إبداع بمعنى الكلمة. هذا أنا بحطه أنا هنا في الخلفية وأحط عليها ورود. أعجبيني جدا، واللون جميل جدا وأنيق وجذاب. والآن وصلنا إلى الباكت الأكثر طلبا لدى البنات، هذا طقم العروسة. سعره كامل هذا الكرتون ب6000 ريال. ما أناش عارف إيش داخله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام سلم، شوفوا كيف عادوا مغلف. للأمانة أنا ما فتحتها. وبسم الله، قلت افتحها أنا وأنتم. بسم الله على السريع. يا سلام. طبعا التغليف هذا علشان ما يتكسرين او يحصل لهن شيء.